باهي. بون عملت اون سين رابيد، انا ذا ديجا نخدم عليه. قاعد نعمل فيها ان تيست نتاع انتليجنس ارتيفيسيال. هذوما لي سولدا قاعدين يتحركوا وحدهم، هاكا يغزروا معناها كانهم قاعدين يغزروا يمشيوا الفاسون اللي عمرهم ما يتيحوا في الفوسي. معناها ما يتيحوش هنايا وما يدخلوش في بعضهم. عندهم ان بروجرام تاع انتليجنس ارتيفيسيال انا خادمه، فهمت؟ دونك سولدر موف اي اي هذايا. فوالا. بون مازال اون كور دو ديفلوبمون و مي ديجا هكاكا يخدم. هاكا ريت يخلطوا الحرف نتاع البلان نتاعي ويدوروا هاكا يدور. فوالا حاسيلو. و دونك عندي البيرسوناج هذايا وقديت ان سيستيم دو بارتيكول اللي هو حاطه كيلكو بار. توا هو ديزاكتيفي. توا كونت اون لاكتيف هاكا باش ترى غادي. باهي اون فا ديزاكتيفي مرة أخرى. باهي فما بليزيور ميثود ولي سامبل البروبليم. معناها هاكا علاش نقعد به. il est très simple, il faut le simplifier. معناها باقي إذا تعرضكم مشكلة il faut toujours la simplifier. Donc فما plusieurs méthodes, on va les voir. On va نشوفوا زوز ولا ثلاثة منهم. الميثود الأولى سهلة اللي تظهر لي لا بلو سامبل. من غير لا كوليزيون لا حتى شيء. نجم باغ اكزومبل البارتيكول سيستم دو بارتيكول نحلو في empty object create empty. نجمو نسميوه نخليوش هكا نسميوه particle empty. ça veut dire l'empty object اللي باش يحل فيه السيستم دو بارتيكول ونوحلو في السيستم دو بارتيكول. علاش؟ باش هكا كي نحط لي كوردوني نتاعو 0 و0 و0 يجي وين فما سيستم دو بارتيكول بالضبط. دونك نكتيفي السيستم دو بارتيكول نتاعي. يس فوالا. دونك يظهر. دونك اون فوا عملت الحكايه هذيا نخرجو ما عادش نخليه ليي. بار كونتر جو لي السيستم دو بارتيكول فيه هو. دونك تو السيستم دو بارتيكول ولا واحد فيه هو. باهي نحطو بلاي مرة أخرى. بلوتو سنة نكتيفي هذا ونحطو بلاي. فوالا. باهي نجي نعمل ان سكريبت سامبل على الاخر. ستوب. نعمل سكريبت سامبل نجي نحطو في ريت زادا كيفاش جورغانيز لي ريبرتوار نتاعي. بون هذا الاديتور تشوف من بعد خاطر انا جو ديفلوب دي زوتي برينسيبالمون خدمتي جو ديفلوب دي زوتي اليونيتي كيما هذايا الهيركلوس اللي قاعد نخدم عليه توا ولا دي بلاجين وكل شيء نخدمهم بالفيجوال على الفيجوال ستوديو بسي بلس بلس وسي شارب. ما نخدمش بالجافا سكريبت بالكل. داير الجافا سكريبت اللي موجود هوني مش جافا سكريبت، سي ان سكريبت لونغاج سكريبت عملوه يونيتي ما سميوه جافا سكريبت ما عنده حتى علاقه بالجافا بالكل. السي شارب بار كونتر هو اللي يقرب اكثر الجافا مش الجافا سكريبت اكثر برشا مع بريسك يشبهوا لبعضهم. دونك باش ما تغلطوش معناها الجافا سكريبت اللي في يونيتي ماهوش الجافا سكريبت. بريف دونك باش ناخذ باش قلنا باش نقدو سكريبت فوالا اللي باش نحلوه في البارون تاع السيستم دو بارتيكول نتاعي. هذايا كوم بروميير ميثود. دونك نجي في ريبرتوار سكريبت نعملو كرييت. بون انا باش نعملو بالسي شارب من بعد انت تعمل تراديكسيون تاعك بالجافا سكريبت. باش نسميوه active particle active. فوالا ونحلوه. دونك تحل. شنو باش نعمل؟ تو انا نعرف هو شنو البيت نتاع سكريبت اللي باش نعمله. باش نقول البارون نتاع السيستم دو بارتيكول هذا الامتي اوبجيكت نتاعي كي باش يقرب له البيرسوناج هذا يكتيفي سكريبت يكتيفي السيستم دو بارتيكول. دونك نعرف انا البيرسوناج هذا نعرف الاوبجي نتاعي اللي هو انا مسميه ماستر كاركتر. ماستر كاركتر هو امتي اوبجيكت. هلا هبطوا نقربوا له موحل فيه البيرسوناج نتاعي. تو كنحط بلاي معناها هو الامتي اوبجيكت قاعد يتحرك والبيرسوناج نتاعي قاعد جوست يمشي سور بلاس. فهمت؟ وزاد بون
معناها كيما نقول لي بروجرام كل انا خدمهم ما نخدمش ما نستعملش شو اسمه السكريبت اللي حاضرين باش نتاع يونيتي كاتب كل شيء y compris الموف كاركتر نتاعي والسموث فولو كلهم سي دي بروجرام تاعي. il faut avoir ce réflexe ما عادش تستعملوا حتى assets نتاع يونيتي كدوا لي سكريبت كل لازمكم تقدوهم انتوما حاسيلو pour revenir الحكايه هذيا. دونك انا باش نقول له كي لوبجي هذا الامتي اوبجكت اللي هو يحل فيه البيرسوناج باش يقرب البارتيكل امتي هذايا يكتيفي سكريبت فوالا. دونك ديجا نجم من توا نحطه في البارتيكل امتي نتاعي فوالا ديجا محطوط. دونك كم نعرفوا نجم حتى جو ديكلار هنايا ولو انا نكرههم لي بابليك فاريابل جيم اوبجكت. زاد حاجه اخرى ما قريتو لاحظتوا حاجه في السي شارب باقي يكتب لي بالمسبق الكلمه اللي باش نكتبها كمام انا نكمل نكتبها ما نخليش هو بور لقينا سماد ميموريزي الكتابه سي تري امبورطون ونسميوها شو اسمه بلاير باغ اكزومبل هذا لوبجي نتاعي بوان فيرغول ونسوف جاردي ديكو توا باش يولي هو بابليك باش يظهر هنايا في سلوت فوالا. دونك نحل فيه شو اسمه الماستر كاركتر فوالا اي فوالا. زاد تنجم هنا في الكا هذا تنجم تستعملها تقول له في ستارت تقول له تنجم قد الكوماند هذيك جيم تنجم ترد ايش نقد ان دوزيام فاريابل برايفت مره هذه برايفت جيم اوبجكت نسميه بلاير 2 باهي. سي جوست نوريك معناها اون دوزيام فاسون باش حتى وريت انا جو ديتيست لي بابليك معناها لي فاريابل بابليك على خاطر باقي شويه اوبليجي باش نزلق من بعد الاسم نجيبوه هوني معناها كلك سوا لوبجي اللي باش نحطو. الوغ كو بالفاين الفاين مشكلتها سي كوموند كي لونت على الاخر ما فاين لونت معناها تقعد برشا هوك علاش الفومي اذا تحب تستعملها باقي في ستارت هكا هو معناها مره برك ديكلونش ما تقعدش كل مره تتعاود معناها فك اللي ما تحطيش في دي كونديسيون اف دونك جيم فاين جيم اوبجكت فاين ولا ما تحطيش في الابديت معناها اذا الجيم اوبجكت تو اللي باش نكتبها بوان فاين هذه ونحل بارونتيز ونحط اسم لوبجي اندر جيمي اللي هو ماستر كاركتر هذا ماستر نسكر الجيمين بتاعي وبيان سور هنا نحط له بلاير 2 ايجال تتحط كان في ستارت ما تحطوهاش في بقعه اخرى. دوك تنجم تعمل هذه اوليو دو معناها واحده منهم تسمى دوبل هذه عملها انا واحده منهم معناها اذا بتستعمل الجيم هذايا نحي البابليك هذايا واذا بتستعمل البابليك بيان سور تولي زايد هذايا بون انا بون نجمو هكا فهمت حكايه البابليك تنحي البابليك يا سيدي على الفاضل فوالا. وكي نسوفغاردي اون برانسيب يفا ديسباريتر هذايا من هنا فوالا. دونك بلاير 2 دونك عنا ونجمو حتى ردوه نحيوها 2 بعد لي واحد برك ولا نحي 2 من هنا حاسيلو. دونك ونجي هنايا نعمل كونديسيون اف نحلها هكاكا vector 3 point distance موجوده زاده في لي كوماند موجودين ريت هكا يكتبها لي كمان انا نكتبها نكمل نكتبها وحدي distance نحل يستنى هذا distance لا distance entre 2 vector 3 الفيكتور 3 الاولاني اللي هو player نتاعي point transform point position virgule البوزيسيون نتاع لوبجي بيدو ديستانس اللي واحد فيه سكريبت ترانسفورم بوان بوزيسيون فوالا ونسكروا الفيرجول بوان فيرجول ماشي حقا ايف نعم اوبس دونك باش نقول له
استنى هنا زاد on n'a pas encore fini. نقولوا كي تولي الديستانس on va dire زعما صغيرة برشا حتى inférieur ou égal inférieur ou égal هذا 1 distance 1 نسكر البارونتيز نجم حتى 0 اما 0 كي فريمون البيرسوناج باش يجي فوق حتى 1 كي يقرب له برشا هو بوان اللي نجم يمس في لي بارتيكول اما من غير ما يجي فوقه انت دابا راسك حاسيلو تشوف الديستانس هذه قداش تجي معناها اون فا لو فيريفي توا ينجم هاز سوفغاردي نجم حتى باش نعرف انا هي ديستانس نجم نجي هنا نقولوا ديباغ بوان لوج ونحل هكا ونكتب نعمل كوبي تاع هذه الكل هذه كنترول سي ونجي هون نحط له كنترول في ونقول له سوفغاردي تيل فاسون سنة نشوف ما عنديش فوالا هو قاعد يحط لي في الديستانس توا هي الديستانس ما بين الماستر كاركتر نتاعي اللي هو هذا والبارتيكل امتي به اجا نسيليكسيونيهم من الزوز هاكا ديجا سيليكسيونيه به نكليكي على هوني وندور له ونشوف قديش الديستانس وليت هنا 14 ترى ولا 8 تعرفين on va dire معناها هذا كي نحط له هنايا انفيريور خاطر السن تاعي كبيره برشا راهو تنساش السنه هذه او علاش انا اعمل فصل ديبوغ وشوف كي يقرب على الاخر هنا قداش تجي الفالور هذه دونك انا نحب نعطيه اون مارج فهمت باش نقول اذا قرب 6 ولا 7 سي بون دونك جي هنا ونقول له انفيريور ايغال مش 1 مي نحط له 6 ولا حتى 10 هاي باهي ونقولوا هنا اذا دخلنا في ديسون تنجم حتى تكبر جرب انت كما قلت لك استعمل ميثود هذا فاصل ديبوغ باش تشوف قداش ديستانس كي يقرب له على الاخر قداش تجي وتحطها في هوني هنا ترجع ديزاكتيفي ما حاجتي بيه خاطر يعطل كمان ديبوغ هي معناها اون كونسيديراسيون باقي لوبتيميزاسيون تاع الكود نتاعك به باش نجي نقولوا هنايا اذا سيي الكونديسيون هذيا لي فالابل باش نقولوا ترانسفورم معناها باش يمشي هذا تنساش لي سكريبت واحد في وين واحد السكريبت السيستم دو بارتيكول دونك ترانسفورم بوان جيت تشايلد نحل بارونتيز نمر واحد هو ما عنده كان ان سول كان جاي فما نوتر اوبجي قبل السيستم دو بارتيكول هو بيدو واحد في البارتيكل امتي نتاعي راهو وهو يجي الثاني هذايا راهو نحط 2 هنايا اما هو كم وحده دونك نيميرو 1 بوان دونك جيم object ونحط له بوان set active egal ونحط له true ونسكر لا ما فماش حتى تسكير سي بون ترى نجربوا فكان سامارش ولا دونك je l'ai activé le jeu enfin c'est que je me suis mis au jeu العسكر هذوما يكسروا كراي بون فهمت كنت دونك باش نمشي معناها نتبع الفيو هذايا باش نمشي نهزو للسيستم دو بارتيكول ونمشيو ريت كي قرب له خرج لي ميساج ديال رونار شنو هي الغلطه مالوريزمون باقي نغلط فيها انا حطيت نمر 1 ما في الحقيقه نمر 0 باقي خاطر في قبل البروغراماسيون وقت اللي كنا نخدموا بالسي معناها نحكي في لي زاني 80 الباقي الاري تبدا من 1 وتوا ردوها تبدا من 0 مازلت ما استناش بها الحكايه دونك اول اوبجي باقي نمر 0 والثاني نمر 1 والثالث باقي معناها باقل واحد دونك الاولاني نمر 0 هذايا دونك اون برينسيپ سافا مارشي توا قال لي اوت اوف باوند معناها الاري نتاعي مشيت في اون فالور اللي ماهيش موجوده في الاري
في الاري نتاع لي تشايلد نتاع لوبجي هذا فيها ان سول اليمون اللي هو نمرو صفر اللي هو هذايا. دونك نعاودوا مره اخرى. او كريتو كي تعدى فوقه الى اكتيفي. به نجم انا خاطر قعدت برشا نمشي ونجي نمشي ونجي نجم نكبر في الديستانس معناها 10 شويه بتاتر نجبدوها 30 ترى نعاودو. او كريتا تعديت بحذاخي او كاي لا اكتيفي. به هذه سي ميثود ما قلناش فما كان الميثود هذه مي هذه سي بون ميثود خاطر تستعمل اقل معناها البروسيسور هنا يخدم اقل. به فما الميثود تاع الكوليزيون. به بون كوليزيون لازمني وقتها نجي اللوبجي نتاعي هذايا هنايا البيرسوناج معناها و نسلكسيوني الماستر كاركتر اللي هو الامتي اوبجكت اللي يوحل فيه البيرسوناج باش نزيدو فيزيكس هنايا بوكس كولايدر. ريتا تو باش نبوزيسيوني البوكس كولايدر نتاعي دي الفاسون اللي يغلف في البيرسوناج. دونك نجي في البارامتراج تاع البوكس كولايدر نتاعي ديجا السونتر باش نطلع فيه دونك بارابور لي غريك فوالا. نكره الميثود هذه نكره الكولايدر على غالب خاطر يعطل البروسيسور اكثر مي بون سي ميثود برشا عباد يخدموا بها فوالا. يزي احنا سي ترى كي نحطو بلاي و به جوست باش نشوف اسكو الكولايدر نتاعي يغلف بلوز او موان لوبجي ولا اي سافا ما يهمنيش في الراس انا حاجتي سورتو بالبارتي هذاك. ترى شوفوا هكا نكليكي هنا شنو او كريتا سنة نبعد الطرف سنة دونك سافا به دونك سي بون. توا شنو البيوت نتاعي زاد حتى السيستم دو بارتيكول اللي هو مين بارتيكل وين فوالا بارتيكل امتي وشنو هو بيدو باش نعمل له كولايدر بيان سور خاطر كولايدر في كولايدر لازم يدخلوا ببعضهم. دونك باش نجي لهنايا الامتي اللي واحد فيه السيستم دو بارتيكول وبزيدو بيدو نجم حتى نجرب لا باش نابليكي له واحد جديد باش نقول لك نجم نعمل له بيست نتاع الكولايدر نتاع البيرسوناج مي جو بريفير نعمل واحد جديد زاد كيف بوكس نعملو لوبجي لو بلو سامبل. دونك كبروا فيه سنقربوا هكا ترى ناكتيفيو سيستم دو بارتيكول ترى نشوفوا سيموليت هاك سافا معناتها تو كي البيرسوناج نتاعي هذا باش يدخل في الكولايدر هذا باش يكتيفي السيستم دو بارتيكول. باهي نرجع نطفيوه هنا و زاد كيف انا جو بريفير سي بلو سامبل. بون ريتو هذا السكريبت تاع قبيليكا لا قاعد نخلط واحد مش سنة وينو اهو السكريبت تاع قبيليكا باش نديزاكتيفيه اللي يمشي بالديستانس سي بون باش نعمل سكريبت واحد اخر توا دار تنسميوه سكريبت جديد كرييت نقولوا كيما الاخر باش نزيدوا كلمه اخرى اكتيف بارتيكل كولايدر هاي زعما هذا فيه الكولايدر اللي نكرو به نجي هنايا بون نجم نزيد هنايا نقولوا زاد بون جوست ريمارك اي فويد ça veut dire function ou en principe
انت بجافا سكريبت ما عندكش الحق، معناته تو با ايكرير هذوما. فوالا الكلاس اللي ديريكتومون معناها يستوعبها جافا سكريبت نتاع يونيتي، الوغ كو في سي شارب لازمك تكتبها له. به دونك باش نجي هنا في بعد ستارت ونقولوا له void on trigger enter، حل بارونتيز حل بارونتيز ونسميوها collider، ونديكلار الفاريابل نتاعي نسميها other، تنجم تسميها اللي تحب other ولا اللي تحب عليها، ونصير نحل البراكت نسكرها. به وهنايا تنساش لي انا هذايا باش نحطه الامتي. فوالا هاك توا ان دوزيام سكريبت هذايا مسكرينه توا نتاع الديستانس خاطر باش نخدمو بالكولايدر. به on va dire if other game object name اسم الوبجي اللي باش يدخل فيه ايجال نحلو الجيمين ونعطيه اسم الوبجي اللي هو ماستر كاركتر، هذاك ماستر كاركتر، ونسكر الجيمين ونسكر البارونتيز نحل هذا تاك، ويعمل لا ميم شوز كهذا معناها اللي يعمل يكتيفي اسمه السيستم دو بارتيكول كنترول في ونسكر ونسوفغارديو شنو. فوالا ترى اجا نجربو. ça n'a pas marché. bon غلطة صغيرة على الأخر في ماجيسكول، هذاك المشكل فو فير اتونسيون لهذوما. زادا بون ابار الكوريكسيون تاع التي ماجيسكول توت حاجة أخرى لازم دون بار البارتيكل امتي اللي هو عنده السكريبت نتاع الكوليزيون وزدناه البوكس كولايدر زدنا نردوه تريجر، والماستر كاركتر لازمنا نزيدوه بوك سا سوا تونو كون باش يقرا حساب معناها الكوليزيون ريجيد بادي، ونديزاكتيفي الجرافيتي ونقولوا كينيماتيك بشكل. علاش اجا نحيها الكينيماتيك معناها جو لا ديزاكتيف تشوفوا علاش معناها لازم نحطها او كونترير ريتاح باش معناها باش ما يستعملهاش حكايه الفيزيك سيمولاسيون فيزيك نعمل كينيماتيك. دونك هاك تو سي بون، وتو كان نمشي غادي هوب هاكا جي اكتيفي اوكي. بون اما ريت المشكله تاع الميثود هذه بارابور الاولانيه اللي يغزق قداش من اليمون زدنا، هذاك اللي نرفز في الحكايه فهمت. ودونك اللي بلو كومبليكي و سي سور بروسيسور معناها يقعد فيها اكثر سي نورمال، الوغ كو الاخرى اللي بوكو بلو سامبل اللي بجوست بالديستانس. مي هاكا حبيت نوريك معناها انت خاطر حبيت تخدمها بالسسمو بالكوليزيون هاو معناها سي بون هاو سكريبت هاو سكيلو معناها بور ريزومي لازم البيرسوناج نتاعك تعمل له كولايدر واللي باش يدخل فيه سيستم دو بارتيكول اللي انا حطيته في الامتي هنايا زاد كولايدر بوكس زاد لوبجي لو بلو سامبل اللي ما يعطلش برشا، وجي اكتيفي هذا التريجر اي والكاركتر نتاعي بيسور زدتو ريجيد بودي بشكل كوليزيون يقرا حسابها اي فوالا، والسكريبت مشي على بالاسم قلت له اذا الكوليزيون لوبجي اللي دخل فيه اسمه ماستر كاركتر يعمل الحكايه هذه. دونك فوالا دونك سي بون اوكي تو وتنساش معناها انت هو يقول قايل لافونتاج بلوتو نتاع الاخرى اللي خاطر تو هنا مانيش نحطوا سيستم دو بارتيكول واحد برك، نجم تحط حتى ما نجم اون لي دوبليك هذوما نعملوا كنترول دي
كنترول دي ما يهمش ويا اون لي ديبلاس اجا واحد نحطوه باغ اكزومبل هنايا والاخر وهذيك ما حشيش نقعد نعاود نسمي في حتى شيء. هذاك الافونتاج لي سكريبت كسوا هذا ولا هذايا مخدومين تلفاسون اللي الاسم بو امبورت فهمت. فماش دي فاريابل اللي بابليك هنا باش ترسل نعاود نحطهم وني كل مره لا حتى شيء. ترى نعملوا بلاي ساعة دقيقة برك جو في لي سيليكسيوني باش نجم نراهم فوالا ونعملوا بلاي. دونك نكتيفيو الاولاني هاكا خدم. الثاني ما خدمش. خدم هاكا سي بون فوالا هاكا خدم. دونك سي بون اوكي. ولا اجا اون فالي نسيليكسيونيوهم et on désactive هذايا نتاعهم ونكتيفيو الاخر ونجربوا زادا كيف هاك خدم. هاكا خدم هاكا خدم. دونك فوالا لي دو ميثود مارش صافي كو الاولاني كيما قلت لك ما يخدمش ما حشوش لا بكولايدر بلا حتى شيء. دونك اللي هو هذايا نمشي لا هذا كولايدر وشنو تاع دوبل كليكي فوالا. دونك هذايا اوكي بون جيسبر كو سي كلير. ان توكا هوني خدم هاكا كومبليكي عندي 20,000 مليون عندي معناها بلان بيرسوناج وديكور معناها مش كلي جوست ان بوكس وذاك ما يهمش راهو انت قلت لي سامبل لازم تفهم حاجه دورت انا بعث لك سكريبت انا خادمه كور شنو المهم ما فماش فرق ما بين ان بوكس يتحرك ولا ان بيرسوناج كومبلكس كيما هذا يتحرك. Il n'y a pas de différence là. Le même problème se pose pour les deux. Ok. هذاك حبيت نقول لك mais quand même هاكا حبيت نمشي على un exemple في برشا des détails rien que pour vous montrer les كيف كيف. Donc voilà.